ارواحوا توجدوا معايا كاع درت لهم اليوم في السحور. الحاجه الاولى اللي بديت بها واللي لازم تكون في السحور سالاد دو فوي. درت سالاد دو فوي، موراها روح درت الفلون ودرته هي، موراها روح طيبت لهم كيك ودرته باللوز، وزدت فوقها هكا سكر غلاس باسكو ما يبغوش الشوكولا. وكي كان باقي ساعه للاذان رحت هنايا باش نحط لهم السحور، حطيت الكيسان، حطيت الطباسه، وهنا بديت نحط لهم كاع سوالف الفلون والسالاد دو فوي اللي ياكلوهم هما الوالو. حطيت لهم تاني القهوه، الحليب، الكيك اللي درته، حطيت لي زيكلير، لي تارتلات، تشيز كيكات، صوالح هكا خفافين تاكلوا في السحور. امور ما وجدت كل شيء، كان باقي لي غير نودهم باش يتسحروا. وراني اشاك فوا نبغي هكا نوع لهم في السحور باش ما يكرهوش. سينو نقولوا لي في كومونتير نتوما باش تتسحروا.